كتير بنبدأ في رمضان وعندنا أمل نتغير، بس ساعات بنحس إن في تقل كده شددنا لورا. الوجع القديم، الغلطة اللي مش قادرين ننساها، أو الصدمة اللي غيرت نظرتنا للحياة. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج تعافى. خليني اقولك ان الحقيقة انك مش هتعرف تمشي لقدام وانت اصلا باصص وراك. التعافى مش معناه انك تنسى اللي حصل، التعافى معناه انك تقبل انه حصل وخلاص. والقبول هنا مش استسلام، القبول هنا انك تبطل تتخانق مع الماضي. تخيل معايا لو فضلت كل شوية تقول انا ليه حصل معايا كده، هتفضل محبوس في نفس اللحظة دي. يلا النهاردة جرب تبص لوجعك وتقول له أنا شايفك، بس أنت عمرك ما هتتحكم في مستقبلي. في علم النفس ده اسمه القبول الجذري، إنك تسلم بوقائع الحياة زي ما هي كده علشان تبدأ تغير كل اللي جاي. إزاي بقى تستغل رمضان ده علشان تبدأ في رحلة التعافى للقبول الجذري؟ خليني اقولك في السجود كل يوم بلاش تدعي انك تنسى الماضي، لانك غالبا كده عمرك ما هتنساه من كتر ما انت قاعد تعيد وتزيد في نفس الموضوع جوه دماغك. لكن ادعي ان ربنا يخليك ترضى عنه. لما ترضى قد ايه طاقتك اللي كانت ضايعه في المقاومه هترجع لك تاني علشان تحاول تبدأ بيها من اول وجديد. ربنا قادر يوريك الحاجات اللي انت كسبتها من الموقف ده وانت مش قادر تاخد بالك منها خالص من كتر ما انت مركز في زاوية واحدة. في النهاية انت مش اللي حصل لك، انت الشخص اللي رغم كل اللي حصل معاه ده هيقدر يقوم ويكمل. وافتكر دايما انك لو عندك نية صادقة جواك فاكيد ربنا هينور لك الطريق اللي هتبدأ بيه رحلة تعافى. اشوفكم في يوم جديد وحلقة جديدة من برنامج تعافى.